جافيد أختر معروف منذ سنوات بمواقفه العلنية ضد الإيمان بوجود الله جل وعلا، وكان لذلك أثر واضح في زرع الشكوك والشبهات لدى شريحة من الشباب. من هنا رأينا أنه من الضروري مواجهة هذه الأفكار مواجهة علمية هادئة. نحن نؤمن أن مصادر المعرفة عديدة، مثلا الحس والتجربة، العقل والاستدلال، وأعلى من ذلك كله وحي الله جل وعلا وهو أدق مصدر للمعرفة. लिहाजा आज की डिबेट में मैं एक भी एविडेंस किसी भी मजहबी स्क्रिप्चर से नहीं दूंगा। أعلى من ذلك كله وحي الله جل وعلا. लिहाजा आज की डिबेट में मैं एक भी एविडेंस किसी भी मजहबी स्क्रिप्चर से नहीं दूंगा। وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ